في مقلب جديد لنجوم الفن، الرياضة والسياسة. On est en plein Méditerranée, à nos côtés des témoins. وحرقوا. جينا باش نروحوا. وين تروح وين تولي؟ جبتيهم يوتو ويشوف اسبانيا قدامه. وين تروح انت؟ قالوا نروح، وين تروح؟ خويا عيط la marine. واحد ما يجبد التليفون. علاه نجي معاكم انايا مكتوبة livrer معاكم. اخويا كي نوليو من بعد نروح في فلوكه، في جيريكانا، في برميل. عباك هذا وشنو؟ يا رجل شعل بريك غير نشعل. هم عندهم problème في حياتهم. بهدلتونا في الزيت، بهدلونا في l'étranger. نعطي لك لورد فرغ لي. نروحوا معاهم اسبانيا. باتوا بالكرتون في اسبانيا ولا في الطليان. انا قاعد معاكم، انتوا تروحوا اي حلا. وين نروح لاسبانيا وش بك هبلت؟ زهري يا خويا غير في المهابل ديما. انت رئيس العصابة هذه. حبسوا لي انايا باش نخرج. من حذرينك تخرج منا وين راح تخرج؟ تبعني يا سلطيف. ما نعرفش نعوم يا خويا، ما نعرف. ما نعرفش اليوم نعوم. انت اروح لهنا. لا لا ما يا سوني ما. جدو حسين. تحويسة في بابور مع جدو حسن على قناتكم الجزائر تيفي. كونوا في الموعد، رمضان كريم.